مع الشاعر علي أديب جواد بين حاريسة وبنت جبيل ولد الشاعر وترعرع. تلون شعره بالنزعة الإنسانية وطابع الأسى والمعاناة والتأمل. حكايته مع الغربة أثقلت كاهل الفتى ونضج قبل الأوان في البحث عن حريته وذاته. مع الشاعر علي جواد. أقدم شكرا من القلب للمنتدى الثقافي على مجهوده الرائع، لأن شعب لا يشجع الثقافة شعب مهزوم. أهدي قصيدتي إلى الشمس، إلى المرأة التي تمتلك ثقافة الروح، إلى التي عندما تقول فكرة تعلمني الصعود إلى المعرض. الشمس لا تشرق، أنت تستيقظين، تنهضين كعطر زهرة الكولونيا، إلى شرفتك حافية تمشين، ثوبك غيم أبيض، وجسدك أفق، لا سماء، أنت السماء. يمشط النسيم شعرك الذهبي، يغار من نفسه عليك، يحتضن فيه أنوثة تثقب مخيلة الخيال. تنظرين بعينين معزتين إلى الورد فيغني، عيناك رعشة عشق في يد قدر، عيناك أكوان لا تنتهي. الشمس لا تشرق، أنت تستيقظين، تجلسين كتمثال إغريقي على شرفة تطل على بحر يحبك، وتضيئين بأنامل من ذهب فنجان قهوتك، فتعشق القهوة نفسها في يدك. الشمس لا تشرق، أنت تستيقظين، في داخل تستيقظين نثرا وشعرا، حكمة وجمالا وتجرين أنهارا بداخل جوارحي. أكون شاعراً، أكون صديقاً، أكون عاشقاً، أكون اللائس في حضرتك مولاتي. الشمس لا تشرق، أنت تستيقظين، أتركيني في لون عينيك، لا أريد أن أكبر، تركت ورائي بلادي وساحاتي ورفاقي، وتحاصرني المنافي. هذا الواقع فندق بلا أبواب، في فراغ غربته لا تتركيني. الشمس لا تشرق، أنت تستيقظين، تركضين في روحي وترسمين بعشر وردات حقولا وأفراحا، وفي داخل أحلامي نورا تزرعين. الشمس لا تشرق، أنت تستيقظين. شكراً.